السلام عليكم الإخوان الكرام، مرحبا بكم في الفيديو الجديد. اليوم إن شاء الله نوريكم واحد المحل اللي هو نقول لكم واحد المحل مبرع مخير فيه جميع المسائل ديالو، يعني الدجاجة بكمونها كما كيقولوا، اللي هي مجزرة carnicería. مولاها بغا يدير traspaso، غادي نصورها لكم يعني من الباب حتى الكاميرا حتى للداخل. يعني مجزرة فيها كل شيء كما تعلمون، يعني مجزرة كتكون فيها الحوايج، فواكه، خضر، مواد غذائية، يعني كلشي فيها. مجزرة ما شاء الله، يعني فيها جميع الحوايج ديالها. تا غير تجيب غير الصوالح تخلص. هانتوما تشوفوا aire acondicionado، تجيب غير فليسات ديالك وتدخل تبيع مع راسك، لا ما تبقى تمشي تدور على ال material وتدور على السلعة وتدور. هانتوما تشوفوا الإخوان، يعني مجزرة خيرة جاية في موقع زوين ما شاء الله، ومتسعة. هانتوما تشوفوا الخضرة، فواكه، الخضرة راه كي جات راه مشات. ما شاء الله، اللي ما بغى ياكل فواكه، الرمان عاد يدور يا الاخوان، مازال احنا دابا في شهر واحد والرمان راه عاد موجود الحمد لله. التفاح، بطاطا حلوة، ماندارينا، كاكي، بوعويد، كيوي، جميع الفواكه موجودة الحمد لله. مانغو، فلفلة الحمراء، قرعة، الدنجال، فلفلة حارة، البيض، الثومة، الحامض، ها اللي ما بغى ياكل الحمد لله كلشي كاين موجود. كاين دقيق الحرشة، كاين الكسكس، كاين العسل، البيض. نتوما تعرفوا المجزرة فيها كلشي، فيها واحد المراية يعني في الوسط عاطية المنظر، عاطي واحد المنظر زوين، كتعطي المنظر المراية، كتعطي المنظر ال fruta verdura اللي هي الخضرة. وعندها mostrador زوين اللي هو غادي نوريه لكم دابا. هذا هو ال mostrador الاخوان، فيه كاشير وكيكون فيه اللبن والرايب، ميلفاي، الشوكولات، يعني الحوايج كاع اللي يقدروا يديروا مثلا برا. وهذا الشيء كيتستعمل في ال nevera يعني في الثلاجة. واللحوم حتى هي كدار هنا، يعني اي حاجة كدار في الثلاجة راه في ال mostrador لداخل. عصائر، مناضه، مشروبات، كاع مشروبات ما كيضيعوش، غير المهم بحال الصيف كديرهم تما يبردو، الناس كتبغي حاجة باردة. وهاد ال tienda فيها جوج كاميرات ديال اللحم، وحده كبيرة وحده متوسطه. نتوما تشوفوا اللحوم، دجاج وبقري وما جاورها. المهم اللحوم. يعني الخيرات موجودة. وهذه المجزرة الإخوان، يعني واحد المجزرة اللي هي مبرعة، مولاها كيبيع يعني غير الحوايج ال natural، يعني اللحم غير المذبوح، ما كانش داك اللحم اللي التخربيق. هانتوما تشوفوا ال mostrador خدام بالضو، هنا caja الميزان، وهنا عندنا الماكينة ديال الكفتة، وكاينة ديال ال filetes، منشار باش تقطعوا اللحم. هنا الداخل، يعني الداخل ديال ال mostrador. هنا كاينة كما قلت لكم كاميرا، هذه هي كاميرا كبيرة ندير فيها اللحم، لا اللحوم، المهم جميع اللحوم. هنا كاين هذه هي كاميرا اخرى، هي متوسطة عاود حتى هي كبيرة. هذا هو الاخوان اللي كاين. المهم راه كاين اتساع هنا بزاف اش ديروا stock. المهم اللي عجبو المحل وبغى يدير التجارة ديالو مرحبا، يخلينا في التعليقات ولا نخلي لكم النمرة في ال descripción، ومرحبا واتصلوا بيا ولا اتصلوا. المهم غادي نخلي لكم النمرة تما، واي واحد عجبو مرحبا، والسلام عليكم.